حدا يتفضل يفسر لي كيف طالمي مقطوعة عندي بالبيت والدنيا طايفة برا؟ أي طايفة؟ فيضانات. ولما دام التويوتا اللي بسوق فيها تعلمت السباحة قد ما شبقت مي وشتي. طيب كفتا الطرقات مليانة مي والمي بالبيت مقطوعة. يعني لوهلة كنت عم فكر اطلع على السطح وافتح غطا الخزان ليتعبى، بعدين فكرت بشي احلى من هيك. فكرت انه بدل ما انطر مية الدولة لتتفضل وتتشرف لان قبر واتحمم واحلق دقني، فكرت انه طيب ليش ما بطلع بحلق برا؟ يا خيي اطلع واحلق برا وخلصنا بقى، اهين واسرع وانضف، والجارة مناش مشكلة بتتعود على شكلك العكش، ويمكن تكون هي كمان المي عندها مقطوعة وتتلاقوا تحت المزراب. انه المي عم تنهمر على الخليقة بغزارة وانت قاعد ناطر الدولة وميتها. شو نسيتوا انه الدولة في له كم وزير وكم نايب ميتها؟ احتراماتنا.